السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في حلقه جديده في القناه ديالي اطباق سهله وبنينه. اليوم غنقدم لكم حلوى رائعه خفيفه وسهله في التحضير، والقوام ديالها موجود في اي بيت، والاهم من هادشي تجي خفيفه وزوينه بزاف في المذاق، لا يقاوم، خصوصا لا كريم اللي تتكون لداخل. الاساس ديالها هي لا باتاشو. فانا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غنوري لكم طريقه ناجحه 100% باش تصاوبوا لا باتاشو في الدار. ما تنساونيش بالدعم لي لايك والبارطاج. المقادير ديالها البنات فيها 500 مليلتر ديال الحليب، نسيترو ديال الحليب. عندي كاس لاروب ديال السكر سنيده ولا عبار ديما بالكاس ديال العنبه، هادشي معروف. عندي كاس لاروب ديال النشا، اولا انا استعملت هنايا مستحضر لا كريم باتيسير حيت تيكون شي شويه بنين. عندي بيضه، 7 غرام ديال سكر فانيليا، وعندي 30 غرام ديال الزبده. هادشي بالنسبه لا كريم. فدابا ان شاء الله غادي ندوزو لاباط اللي عندي فيها 100 سنتيلتر ديال الماء، 30 غرام ديال الزبده، 100 سنتيلتر ديال الحليب، حليب العادي، وعندي سكر فانيليا، عندي 4 ديال البيضات، عندي كاس مقبب ديال الطحين، وعندي قبيصه ديال الملح. هادشي بالنسبه لاباطاشو. ودابا غادي ندوزو للتزيين. فغادي نحتاجو اللوز افيلي عادي ما محمرش، غيتحمر لينا مع لاباط في الفران، وعندي سكر كلاصي، وهادشي كيبقى حسب حسب الاختيار. اذا كانت هذه هي المقادير. اذا غادي ناخدو كاسرونه اللي ما تتلصقش من طبيعه الحال، غادي نديرو فيها بيضه كامله على هذا الشكل، وغادي نزيدو عليها السكر كيف ما قلت لكم، كاس لاروب ديال السكر، وغادي نزيدو عليها سكر فانيليا اولا خماره بيضاء. غادي نضيفوهم على بعضياتهم. غادي ناخدو يا اما الطراب اليدوي يا اما الباتور، وغادي نخلطو مزيان. غادي نخلطو حتى يصبح لينا شي شويه على ما تنسجم السكر العادي مع السكر. اذا هنايا من بعد ما نسجمنا السكر العادي مع السكر ديال الفاني على هذا الشكل كيصبح لنا شي شويه بيض. فهنايا غادي ناخدو المستحضر ديال لا كريم باتيسير، حتى هو كاس لاروب ديال مستحضر لا كريم باتيسير، وغادي نخلطوه بالحليب. فالحليب غادي نزيدوه على 3 ديال الدفعات. غادي نزيدو الدفعه الاولى وغادي نخلطو على ما تنسجم لينا البيض والسكر الفاني والسكر العادي مع مستحضر ديال لا كريم باتيسير، وعاد نزيدو الدفعه الثانيه، ومن بعد غادي نزيدو الدفعه الاخيره على هذا الشكل. وبالنسبه للزبده غنخليوها هي الاخر حتى طيب لينا لا كريم. فالزبده هي اللي غادي تعاوننا اننا نحولوا لا كريم باتيسير للكريم موسلين. ودابا غادي نديوها للبوطه. اذا هنايا من بعد ما جبنا الكاسرونه ديالنا من فوق البوطه تنبقاو نخلطوا. ما خاصناش نوقفوا من التحريك كاع ما خاصناش نوقفوا من التحريك، خاصنا نبقاو نخلطوا مزيان باش ماشي داكشي اللي من التحت يتحرق وداكشي اللي من الفوق يبقى سائل. فهنايا من بعد ما خلطنا كتشوفوا على هذا الشكل، فالتحت ديال الكاسرونه ما لاصقه فيه حتى شي حاجه لاننا ما وقفناش من التحريك. فمن بعد ما تشد لينا لا كريم ديالنا في بعضياتها، تنديو لا كريم وتنديروها في معون ديال الزاج، يا اما طبسيل يا اما بول يا اما زلافه، في اي حاجه بغينا نديروها. المهم اننا نديروها في شي حاجه الزاج. من الاحسن ماشي د الميكا لحقاش السخونيه والميكا باش يتلاقاو ما مزيانيش. فتنحطوها وتنمرحوها وتنغطيوها بالفيلم اليمونتير. والفيلم خاصنا نلصقوه من الفوق على لاباط نيشان، خاصو يلصق عليها على هذا الشكل. اذا فهنايا لا كريم ديالنا واجده، ناقصها غير الزبده. فدابا غادي ندوزو لاباط. كناخذوا كاسرونه اللي تكون ما تتلصقش لينا، كنحطوها على نار متوسطه ماشي مجهده وماشي قليله. تنحطوا فيها الماء ديالنا، تنزيدوا عليها الزبده. فكيف ما قلت لكم المقادير غادي تلقاوها في صندوق الوصف. وكنزيدوا عليها الحليب وتنخليوهم يذوبوا من فوق النار حتى تذوب الزبده نهائيا، وتا يولي لنا من الفوق صفر على هذا الشكل هذا.
فتنخلطو مزيان ونتاكدوا ان الزبده دابت. فما نقول لكمش الريحه اللي تتكون هنايا فاش كتذوب الحليب والماء والزبده وتتزيد عليهم الفاني تتعطي ريحه هائله، ريحه رائعه. فكنزيدوا الفاني على هذا الشكل وتنخلطو مزيان. ومن بعد غادي نزيدو كاس مقبب كيف ما قلت لكم ديال الطحين عادي، الطحين الابيض الفورس، وتنخلطو مزيان. اذا فهنايا هذه هي المرحله ديال لاباطاشو. هنا فين تتنجح لينا ولا ما تتنجحش لينا خاصنا ندلكوها مزيان، وخاصنا ندلكوها بمعروف ديال الخشب، لحقاش فاش كتكون شي حاجه ديال الحديد تتجرح لنا هذاك الماعون اللي تنخلطو فيه، فمن الاحسن انها تكون شي حاجه ديال الخشب اللي نتحكموا فيها، وخاصنا نحركوها هنايا بالقوه ديالنا كلها باش كتنجح معنا لاباطاشو. ما خصناش نوقفوا من التحريك والدليك باش داك الحبيبات ديال الطحين تنطلقوهم. فهنايا ها هي واجده، فكيف ما كتشوفوا فين ما ديتها تتمشي كلها متجانسه ما فيها حتى حبيبه ديال الطحين. فهنايا غادي ندوزو باش نبردوها ونزيدوا لها البيض. اذا فهنايا كيف ما قلت لكم غادي نحطوها في هذا البول باش تبرد لينا مزيان، لحقاش غنزيدوا عليها البيض. فغنزيدوا عليها البيض، ما خاصوش البيض يتزاد على لاباط وهي سخونه سينو غادي يطيب. خاصنا نزيدوا البيض ولا بات دافيه، يعني ما كملاش دقيقه غادي نحطوها في هذاك البول ديال الدجاج. غنزيدوا عليها بيضه بيضه، ماشي البيض كله في دقه، غنزيدوا بيضه بيضه وغادي نحركو مزيان حتى يتجانس لينا الخليط. فاللي عنده البيتخان العجانه ديال الضو يدير فيها، يمكن لينا نخلطو بالفوي هكا باليد، يمكن لينا نخلطو بالباتور، المهم البيض يتجانس. اذا فهنايا من بعد ما زدنا البيض كله فكتشوفوا العجينه كيفاش كتولي على هذا الشكل. هذه العجينه ناجحه ديال لاباطاشو، ما محبباش من الداخل. فهنايا كنجيب خديت انا هذا المول كيف ما قلت لكم موجود في كل بيت، ما كاينش شي دار مغربيه اللي ما فيهاش هذا المول اللي كانوا جدودنا تيستعملوا المسكوته. فانا خديته ودرت فيه لاباط على هذا الشكل. لاباطاشو البنات ما كتجيش يعني سطحيه، تتجي موجه. هي اصلا فاش تطيب راها تتجي شي طالع شي هابط، هذه هي لاباطاشو. فهنايا تنديروها في هذا المول وتنهبطوها مزيان. في هذا الاثناء كيكون الفران عندي مشعول من التحت ومن الفوق. فانا عندي فران ديال الغاز مشعول من التحت ومن الفوق. فشعلته شي ربع ساعه قبل ما نحطو فيها، تنخليوه يسخن مزيان. وفاش كنبغيو نحطوها تنطفيو الفوقاني وتنخليو غير لتحت اللي شاعل، باش حتى شي الا شعلنا الفوقاني يهبطها العافيه من الفوق، فالعافيه خاصها تكون غير من التحت. كنحطوها في الفران وتنتسناو عليها ثلث ساعه وهي مشعوله غير من التحت 20 دقيقه. فهنا نسيت ما قلت لكمش اننا خاصنا نزيدوا اللوز باش يتحمر مع لاباطاشو. فاللوز تيبقى اختياري، اللي بغى يزيدو اللي ما بغاش يزيدو تيبقى الاختيار ديالو. يمكن لينا نزيدو اللوز، يمكننا نزيدو كاوكاو، يمكننا نزيدو الزبيب الا بغينا حتى هو. فهاد الشيء تيبقى اختياري للتزيين فقط. اذا فهنايا لاباط راه هكا طيب. غادي ندوزو باش نحضروا لا كريم. غادي نحيدوها من هذاك الطبسيل وغادي نحطوها في البول ديال الدجاج. وهنايا غادي نزيد عليها الزبده كيف ما قلت لكم 130 غرام ديال الزبده، تنقطعها مزيان وتنزيدها على لا كريم وتنخلط مزيان. يعني هنا خصني حتى هو الجهد فيه. بالنسبه الى عندكم العجانه ديال الضو انا عندي، ولكن ما تنبغيش نخدمها بزاف من الاحسن. وتنبقاو نخلطو حتى تيتجانس لنا الزبده مع الخليط. اذا فهنايا من بعد ما ضفنا الزبده على هذا الشكل فكتشوفوا ان لا كريم ولات متجانسه مزيان. فهنايا كانت عندنا لا كريم باتيسير، وفاش زدنا لها 130 غرام ديال الزبده وطربنا مزيان ولات عندنا كريم موسلين كتجي رائعه في المذاق، مذاق لا يقاوم. سورتو بالنسبه ديال الفاني اللي كتكون فيها. نتوما تقدروا تزيدوا تنسموها سواء بالكراميل سواء بقهوه، اي حاجه بغيتيو
فالاختيار تيبقى لكم. اذا فهنايا من بعد ما وجدت لنا لا كريم غادي ناخذ لا بوشادوي على هذا الشكل. انا شديتها من التحت بالمقبض، حطيتها في كاس كبير بحال هكا، وغادي نبدا نعمر لا كريم في لا بوشادوي، وخليو المقبض من التحت سوا مقبض سوا اي حاجه على هذا الشكل. اذا فهنايا من بعد مرور يلا 15 دقيقه جيت طللت عليها، ها هي طلعت مي مازال ما تحمرات ليش على هذا الشكل، فخاصني نخلي. اذا هنايا هي وجدات من بعد ما تحمرات ثلث ساعه. شعلت لها الفران من الفوق 15 دقيقه. من بعد ما دازت 15 دقيقه كان هذا هو المنظر ديالها، يعني طايبه محمره زوينه. اذا هنايا غادي ندوزو للمرحله ديال لا كريم. فلا لا باتاشو حيت الطبقه الفوقانيه وحليت خليت الطبقه التحتانيه، وغادي نعمرها بلا كريم. فغادي ندير لا كريم ديالي في الوسط، اصلا كتكون هي محفره، دونك عندك نتينا فين تزيدي الكريم. على هذا الشكل تنبقاو نديرو الكريم. فانا كانت حدايا بنتي تتلعب، بنتي كانت كتلعب، ها هي تتلعب بالخمارات. كنعتذر من طبيعة الحال. تنعمر مزيان بلا كريم. دونك اللي بغى لا كريم يعمر بها مزيان يعمر، اللي ما بغاش الاختيار ديالو. فهنايا من بعد ما وجدت لها لا كريم تجي على هذا الشكل، تجي لا كريم ديالها من الداخل، تجي رائعه في المذاق، زوينه بزاف، فمذاق لا يقاوم. غادي ندوز دابا للسكر كلاصي، غنزيد لها من الفوق، زدت لها السكر كلاصي مزيان. كيف ما قلت لكم السكر كلاصي حتى هو اختياري. خليت انا ديك القنيت. اذا هنايا انا حطيتها في الثلاجه لمده ديال واحد نص ساعه، لحقاش كنا دغيا ما قديناش نصبروا. فانتوما تقدروا تخليوها تزيد تصبر فتجي بارده زوينه بزاف. فبالصحه والراحه، ما تنساونيش بلاي لايك والبارطاج، وشكرا لكم.